السلام عليكم، انا نور. مرحبا بكم في ال channel ديالي. اولا قبل كل شيء، رمضان مبارك سعيد. اولا، كما تعرفوا الدراري، اليوم ان شاء الله درت في السدر للمبتدئين. كما تعرفوا، السدر مهم للصحة. المبتدئين، الدراري يلا بادين، كما تعرفوا هذا ال push-up تنضرب 20 عدة في أربعة سيريات، خمسة سيريات، على حساب القدرة ديالك. يمكن لك تضرب 15، كنتي بادي ضرب 5، ضرب 10. المهم أنك هو المهم. كما قلت لك، حاول تضرب ثلاثة سيريات فيهم 10 و 12. أنا كيما عادي، حيت أنا قديم، تنضرب 20، بعد خطرات 30. المهم أنك هو أهم حاجة هو أنه يكون الصدر مقاد وراس ما طالع مع راس ديالك ما يكون طالع مع بعض، فهمتي؟ الدراع يكون مع الله، يكون قاد. يلاه تتهبط مزيان، يلاه تتخدم مزيان، حيت الا كان غضرب بزاف ولا غضرب، كنتي غتخدم مزيان وداكشي مبقاش، ما غاديش تطلع الفورمة هي هاديك. تاني حاجة الخوت هو diamant، يعني القلب. القلب كما تعرفوا شوية صعيب للمبتدئين، ولكن حاول انك اذا كنتي يلاه بادي حاول تحط الركبة ديالك، ماشي عيب، ماشي يلاه الدراع تقوي شوية مع الغدا. يوميا، سيمانة سيمانة، تلقى راسك انك تضرب 13، 14، تضرب 20 كاع. كاين بشوية بشوية، حاول تضرب. كما تشوفوا ان الدراع خصو يكون مقاد. ما تنسالي تنحاول ندير شوية، تنسرح شوية هادي في ال série. وكما قلت، عند ديما خلي 60 دقيقة ولا. ثاني حاجة هو ال décline. ثالث حاجة هو ال décline. حاول تجيب كرسي ولا أي لعبة، ماشي مشكل. ديما حاول تجيب شي لعيبة باش يلاه تهبط. كيف العادة، ديما تنصح انه يكون ديما الراس ديالك ما يكون طالع مع هابط، ديما الصدر والكتاف والظهر ديما يكون قاد. يعني اهم حاجة في traction هي position. اذا كان position مزيان غتخدم مزيان. وحاول انك ديما في اي série حاول تسوفلي، يعني السوفل مهم، تيلعب دور كبير. كما قلت، على حساب انك تلعب السيريات، كيف تلعب ثلاثة، أربعة، خمسة. مهم هو انك تحاول تقاد، واهم حاجة. واخر حاجة عندنا الخوت هو ال archer push-up. هذا شوية niveau advanced، ولكن تيبقى خصك ديما challenge yourself، حيت الواقع تيبغي شوية ديال challenge yourself، والتحدي مع راسك شوية ضروري باش تزاد niveau. الا تحديتي راسك، راه تما في ديك ملي تكون في ال comfort zone، في منطقة الراحة، تتحاول ديما تشونجي راسك، حاول ديما تشانجي راسك، ديما تحاول ديما تقول انا غادي اليوم ان شاء الله نزيد واحد ربعة، اليوم ان شاء الله نزيد واحد اللعيبة، اليوم ان شاء الله نزيد واحد. تما فاش تزاد، تما زاد ال physique ديالك تيتزاد، الفورمة ديالك تتزاد. انا في ال mindset ديالك متيبغيش التحديات، في ال mindset تيعتاد على واحد الحاجة تيدير ديما. وهاد الخوت، هادشي هو اللي كان عندنا.